Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je suis très contente. صراحة, je suis hyper contente حيت قدرت نهز لا كاميرا ديالي وندير ما بروميير فيديو sur YouTube. Alors هاد لا فيديو قررت انها تكون على لي ريزولوشن ديال 2020، على لي كونساي ديال 2020، على لي بون باز اللي بغينا ان شاء الله نبداو بهم هاد السنه هادي. دونك كنتلاقى بزاف ديال الناس اللي كيقول لك راه العام اللي فات كيشبه العام اللي قبل منه، كيشبه العام الاخر، كيشبه. دونك شنو المشكل؟ فين كاين المشكل؟ دونك انا اليوم جيت نقول لهم سي نورمال يكون العوامات ديالكم كيتشابهوا كاملين، سي tout à fait normal, parce que tout simplement pour changer le résultat d'une réaction خاصنا ولا بد نبدلوا les éléments de base. يعني في واحد التفاعل الا بغينا نبدلوا النتيجه ديالو كيخصنا نبدلوا العناصر الاساسيه ديالو. هذه كيف ما كاينه في التفاعل كاينه في الحياه ديالنا. بيان سور خاصنا نبدلوا شي حاجه، نبدلوا طريقه التفكير ديالنا، نبدلوا لورينتاسيون ديالنا، نبدلوا بزاف ديال الحويجات. بيتيتر كو ان بيتي ديتاي يقدر يبدل لنا بزاف ديال الحوايج في حياتنا ويعطي ان بون ريزولتا. اول حاجه كنبغي نهضر عليها وهي لا شوز لا بلوز امبورطونط اللي باقيين بزاف ديال الناس ما كيديروهاش واللي كتغير بزاف ديال الحوايج في حياتنا، هي سبور. اييه، العقل السليم في الجسم السليم. هذه كنسمعوها دائما وخاصنا بصح نديرو بها، لان السبور الا درناه او مينيموم 3 فوا بار سيمين غادي نشوفوا التغيير اللي غادي يطرى لينا في لو كور ديالنا، اللي غادي يطرى لنا في المورال ديالنا، اللي غادي يطرى لنا. لان السبور هي ماشي غير سبور كنديرو سبور وصافي، نو با دو تو. الوغ سبور كيحيد لو ستريس، كيحيد العيا، كيحيد العجز، كيحيد بزاف ديال الحوايج اللي مضرين بالصحه ديالنا كيحيدهم. دونك كنصح اي واحد باقي ما كيديرش سبور، هذه هي الفرصه ديالك ديال 2020. دونك قول راه اوني اون جونفي، دونك هذه البدايه ديال العام. الوغ غادي نوض وغادي نبدا ندير سبور باش نغير بزاف ديال الحوايج في حياتي. دونك نوطيو مزيان هادشي اللي غادي نقول لكم. ثاني حاجه كنبغي نهضر عليها هو لو ديفلوبمون دون كومبيتونس. دونك اون جورني اون انفورماسيون، علاش لا؟ خاصنا نخرجوا اوبليغاتوارمون من لا زون دو كونفور، يعني من الدار ليكول ولا الخدمه عاود للدار عاود داكشي اللي كنديرو دائما خصنا نفكروا اننا نبدلوه. دونك باش ديفلوبي اون كومبيتونس خاصك او مينيموم شاك جور تعطيها واحد 30 مينوت باش تقدر تولي. par exemple كاينين دي بيرسون كي veulent par exemple يوليو كيهضروا اون انجلي كورامون ولا اون فرونسي ولا شي لونغ واحده اخرى ولا ان اوتي انفورماتيك جو نسي با. دونك كنبغي نقول لهم الا عطيتو 30 مينوت بار جور لهاديك لا كومبيتونس اللي بغيتو تعلموا ليها ولا اللي بغيتو توليو بارعين فيها، ف كنوعدكم ان من هنا لاخر العام غادي تولي ان اكسبير في هذيك الحاجه اللي انت اختاريتيها. فوالا، دونك هذه ثاني حاجه كنبغي نهضر عليها واللي هي اوسي تري امبورطونط. دونك ثالث حاجه اللي كنهضر عليها هي il faut se débarrasser des gens نيجاتيف من حياتي. غنحيد كاع النيجاتيف اللي كاين في حياتي، الناس اللي تيقول لك ما عمرك ما غتوصل، اللي ما كيتيقوش فيك، اللي ما كيعطيوكش فرصه انك دير شي حاجه زوينه في حياتك، انك تغير شي حاجه زوينه في حياتك. هادو خاصنا اوبليغاتوارمون نحيدوهم من حياتنا سور لو شون، سي تو سويت. دابا غطفي غير تسالي لا فيديو غادي تبدا تبلوكي وسوبريمي على قول رضوى الشربيني، بلوك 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 كاع دوك الناس اللي ما عندهم ما يديروا لينا، ما كيزيدونا حتى شي حاجه، كيزيدونا غير يعكزونا، ما يخليوناش نافونسيو. دونك هادو خاصنا نحيدوهم كاملين، نحيدوهم كاملين ونديجاجيو لامور او ماكسيموم. دونك نصيحه للناس كاملين، ديجاجيو لامور من الصباح حتى العشيه. حبوا العمل ديالكم، حبوا داكشي اللي كديروا، حبوا الناس اللي دايرين بكم باش تقدروا تعيشوا مزيان. خاصك تحب كاع هذوك الناس اللي دايرين بيك، تحب لي سيتوياسيون اللي انت فيهم واخا يكونوا ما زوينينش. دونك فوالا، دونك خاصكم ديجاجيو لامور او ماكسيموم لانه هو غذاء الروح. الوغ الا غادي نديجاجي لامور يفو اسبيري عاود لامور من عند الناس اللي دايرين بيا، لانه كيقوي وكيزيد واحد الاحساس الزوين عندنا. دونك لو سورير من الصباح ماشي عيب، كاينين دي بيرسون اللي كيفيقوا مخنزرين، لا انا اليوم كنقول لكم من الصباح لو سورير لو سورير لو سورير، باسكو فريمون كيبدل بزاف ديال الحوايج. سي كونتاجيو ان فيت، يعني السعاده الي كونتاجيوز، وحتى التعباس ودوك لي زون نيجاتيف كلهم هادشي حتى هو سي كونتاجيو. دونك فوالا، هذا هذه دونك الحاجه اللي بغيت نهضر عليها. كاينه واحد الحاجه واحده اخرى بغيت نهضر عليها، هي لورغانيزاسيون.
si vous n'êtes pas organisé, alors vous ne pouvez plus avancer. L'organisation كتبدا من اول حاجه كديرها الصباح اللي هي فراشك ملي كتفيق منه. الحويجات ديالك دونك خاصك تقاد الفراش ديالك، تحيد الحويجات ديالك اللي كنتي لابس، بيان سور طويهم ولا تنشرهم ولا تشوف شنو غدير ليهم، تنظم تورغانيزي الحويجات ديالك، تورغانيزي الافكار ديالك، تورغانيزي، دير ان بلان لحياتك. راه ما يمكنش اون بو با افونسي الا ما كانش عندنا اون فيزيون لقدام شنو بغينا نديرو. داكوغ، دونك غنحط ان اوبجيكتيف وغنخدم عليه. دونك هادي داخله في لورغانيزاسيون. انسان ما عارفش راسو لاش باغي يوصل وباغي ينجح اون كوا، خاصني نحط واحد الهدف باش نقدر انا نحققه، وباش نحققه كيخص العمل ديال بصح. يعني خاص الانسان يخدم. سوا لي بيرسون اللي عندهم امتحانات، هلا وناس ديال الباك، الا بغيتي تنجح في الباك خاصك من دابا، خاصك من قبل تكون بديتي كتخدم ليه. سني جامي ترو طار، مي راه ما بقاش بزاف. داكوغ، دونك خاصنا لورغانيزاسيون. دونك لورغانيزاسيون. الوغ هادو هما 4 ديال الحويجات اللي كنت بغيت نهضر لكم عليهم، وهما لي باز ديال حياه سليمه، لي باز ديال اون بيرسون اللي بغات تبروغريسي، اللي بغات افونسي، اللي بغات تديفلوبا ديال بصح. دونك خاصك او مينيموم يكونوا عندك هاد لي باز. الوغ بحال شي باغ اكزومبل بغيتي تبني واحد العماره وانت ما عندكش الساس، فما عندك ما تبني، اوبلي، خاصك دير الساس وعاد تبدا تبني. دونك هادو هما الاساس ديال الحياه ديالنا الا بغيتي تبروغريسي. هذه كانت هي لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى انها تكون عجباتكم، فادتكم اوسي، لان حنا جميعا مع تغيير محتوى اليوتيوب. الوغ ما تنساوش تبارطاجيو او ماكسيموم، تلايكيو وتخليو ان كومونتير. انا غادي نحاول نقرا كاع لي كومونتير ديالكم، وغادي نرد وغادي نجاوب بيان سور على الناس كاملين. دونك ابونيفو اوسي على لاشين، وما تنساوش تكليكيو على لا كلوش باش يوصلكم كاع الجديد. دونك هذه البدايه ومازال ان شاء الله. غيستي برونشي و فوالا. دونك ميرسي بوكو حيت تقدروا تتابعوا لا فيديو ديالي حتى الاخر. فوالا هادشي اللي كنت بغيت نقول لكم. كنشكركم بزاف. سي ما بروميير فيديو دونك سي نورمال. اي فوالا، دونك ميرسي بوكو.